السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديالي اليوم. كما شفتوا معايا البنات، اليوم عندنا واحد العشاء ديالنا. هانتوما كتشوفوا العشاء ديالنا هنايا، غير كفيته ومطيشه، هادشي اللي دايرين، كفته ومطيشه كما كتشوفوا معايا. انا حاطاها البنات بالمقله، ما فيا ما يدير في الطبسيل صافي. وهادو دويسرات ديالنا كما كتشوفوا معايا، نتوما كتشوفوا. وهذا البنات الخبيز ديالنا نتوما كتشوفوا معايا. وهذا البنات دانون ديالنا، دانون ديالنا البنات كما عرفتوا والله الا في مرجان دايرين واحد promotion في دانون، في الصراحة زوين وزوين بزاف. اللي بغى ياكل دانون يمشي لمرجان، كيطلع لينا رخيص، كنشريوه حنا من مرجان كيطلع لينا ناقص الثمن، ماشي بحال اللي تشريه من الحانوت. صافي البنات، هذا دابا هو العشاء ديالنا، دوينه ديالنا. ديما كنتقداو حنا دانون ولا هكا شي حاجة من مرجان. مرجان كيديروا promotion في دانون زوين والله العظيم. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى من الله يعجبكم هذا la vidéo ديال اليوم البنات. وما تنساوش ليا اللايكات وال partage معكم، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. العشاء ديالنا متواضع، جيو تعشاو معنا، مرحبا بكم. يلا البنات بسلامه عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله، نقربكم اكثر واكثر.